أبونا ده ملاك عايش وسطينا، حبه مالي قلوبنا، بننادي عليه بابونا لأنه دايما أب لينا. بنروح له لما نكون تعبانين، نطلب سند ومعونة، أصل دي ملامح وشه كافية تدينا الراحة. بكلامه يداوي جروحنا، وببخوره يعطر قلوبنا. كلمته سيف يقطع الأذى على أي إنسان تعبان حاسس بالظلم. مش ليه في الدنيا حد، أصل أبونا لينا قاضي عادل بيحكم بالعدل. بيطبطب على كتف الكل، ولا عمره من الخدمة يمل، ودايما على ولاته يطل. عين سهرانة ايد ممدودة بكل الخير، حضنه يسيع 1000 ومليون، خدمته دايما عطر ونور. على طول لينا ملجأ، والمحتاج للعطف يروح له، يلقى البسمة تنور وشه، فبأسرار القلب يبوحله، فبيرتاح بعد القعدة معاه. بيكون لينا طبيب الروح، طول الوقت بيداوي جروح، أو يلحق إنسان مدبوح. كل همه يجري ورا خروفه الهربان، يرجع بيه ليسوع فرحان، ويقول له جيتلك يا إلهي ومعايا ابنك تعبان. سفير لينا عند يسوع، نهرب ليه علشان يتدخل ويحل مشاكل مليانة، والضعف أولاده بيتحمل. بنحبك يا ابونا ونعزك كتير، بنصلي لربنا يدوم كهنوتك علينا، ويحميك لكنيستك يراعينا الأمين، وبنطلب صلاتك يا ابونا بشوق وحنين. يا ابونا مرقس بنقولك وجودك وسطينا يرسم لينا فرحة وعيد، وفي يوم رسامتك نهديك الورد والياسمين، ونقولك كل سنة وقدسك طيب يا أحلى أب في الدنيا. ربنا يخليك لينا كل دقيقة وثانية.